جدعان سنان لوحده جوه، بس شكله بيعمل حاجة. تعال شوف. بيتكلم مين؟ بيتكلم اخوها؟ اخو مين؟ اخو مين؟ ومين اللي دخل من ورا الباب؟ مين اللي دخل كان مين اللي واقف ورا الباب؟ احنا مش قلنا الحوار ده لأ؟ في حد وياه. مفيش حد والله؟ بس دي بطة اللي كانت واقفة ورا الباب؟ انت كنت بتقول لها ايه؟ اسمها محمد. اسمها محمد، انت بتقول لها محمد؟ انت بتقول لها ايه؟ محمد. ايه؟ يا محمد. بتدلعها بتقول لها محمد؟ انت سميت بطة بتدلعها بتقول لها محمد. طب انت كده واقف مع محمد. اعتبر ان انت واقف مع محمد. ده يا جدعان مش واقف مع بنات، هو واقف مع محمد. صح كده؟ ما بيقفش مع بنات حسين، اللي يقول كده ان حسين بيقف مع بنات يبقى غلطان. اهو. اهو ايه؟ ما هي بطة ايه؟ بجد والله. طب واخرتها ايه؟ اخرتها ايه؟ اخرتها ايه يعني؟ بس يا ابويا. لا بقى انا اعمل لكم 2 ليمون ماشي؟ هروح اعمل 2 ليمون؟ ماشي.